حنا دابا الرجاء في الصيف راه كانت بحال واحد العداء ديال المسافات القصيرة معك اللاعبين، ولكن انت ما بقاش لنا الوقت. واش نقدروا نقولوا باللي كلشي كيعيب عليك انك فاش كنتي خارج المنظومة كنتي كت critiquer، وفاش دخلتي ليها شتي العصيده ماشي كانت باردة ما كانت سخونه؟ واش كتعترف باللي un mea culpa، بلا حيت كلشي محسوب على ال DDR، محسوب على بزاف الحوايج، انك كنتي كتنتقد ولكن دابا لقيتي داكشي صعيب؟ شوف. 30 secondes حيت ما بقاش الوقت. المواقف ديالي ولا وجهات النظر ديالي انا لا، شوف زعما ما كان كتبدل الشوفه. مسالة عاديه، لانه غير الاشياء اللي كاينه الان، وهو بزاف ديال الاشياء تبدلات، منها القانون. اما التدبير او التسيير راه توفقنا في بزاف ديال الاوراش، ولكن للاسف كره مضات. donc نقدروا نقولوا اليوم نخرجوا بخلاصه انه عادل هاله رئيس المكتب المديري ديال الرجاء يقدر يمشي فاش تسالي قضية الميركاتو في le 31 جونفي ولا لا؟ Oui, non؟ صحيح، حنا دابا غادي ندوزو هذه المرحلة هذه، غنوفيو بالالتزامات ديالنا، ومن بعد يكون جمع عام استثنائي. شوف، حنا غنتواصلوا مع المنظومة ديالنا، لانه كنعتقدوا دائما بانه الحل للخروج من الازمات هو العودة الى المنظومه. كاين اجتماع المنخرطين. سالينا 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 سالينا. انه يقدم راسه. لا لا، ما كاين. نطلبوا الكلمة وخليتهم يدخلوا. باعتبارهم انهم جزء من هذه المنظومه، ما كانش عندنا تحفظ، دخلوا دواو بكل ادب بكل احترام، ووصلوا واحد الرسالة مهمة لا للمكتب المديري لا للمنخرطين، اللي الهدف ديالها هو انه اصلاح البيت الداخلي.